ماشي ولا يهمك. تمام لك، أنا هلأ بدي أروح. بابا لازم روح على الجامعة مشان شي ضروري. بنتي أنا رايح شوف الأرض. بدر خد جيتي بطريقك، اللي بتقدر تسوق؟ ايه أكيد أنا بقدر سوق. ماشي. بابا ما بدي إياه يوصلني. ليش؟ ليش ما بدك؟ أنا رايح شوف الأرض والشوفير مو فاضي، أخذ أختي على السوق، مين بده ياخدك؟ فيني روح على الموتور؟ لا تكتري حكي، اعملي مثل ما عم قلك. بدر. ايه؟ خدها على الجامعة. حاضر أستاذ.